صبايا وهلا عم صور لكم، بدي جهز الطلبية للزبونة. طبعا هي طلبيته، طلبت مني الكولاجين، بيجي بهذا الشكل، حجمه كتير كتير منيح وبيكفيكن يعني مدة طويلة. هيك شوفوا عن جد ترتيب الشركة مغلفينه كتير كتير منيح. وهيك كريم كولاجين، سيروم الكولاجين كمان موجود بالطلبية. هدول طبعا هدايا اجوا. وال toner هذا كمان هذا اجا هدية مع الطلبية. وهيك نضيف لها اياهن هذا الشكل. وانا هي طلبيتي نشرتها بالصفحة، روحوا شوفوها. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا لي like. موجود شحن لجميع المحافظات تركيا وسوريا.